وسان التضامن السنسة دمراو دس انت مدمراو فبراير الصيف ضن تم دمراو أغا تسكر الجمعية أن يمازال ثلاث أنصدين نفليت تمواست يانو كبار التضامن الإقليم واش تكون أي تبع المقارنة دي توسكارو لا تمواست الجمعيات المجتمع المدني كان دولا الجامعة أن تنالت تتوكت المدن اللي كان المتعاطفين المدن اللي خلا الغيرة انت ما زلت اللي يوسن وكبار ذا اللي غيزريك اللي كيسير وزمز واس السبت اللي غيسنتي وكبراد من كله غلمدينتي يوغادير اللي غلانا إنا غماسن ضي صحفيين اللي نقيسنا الفعالية الجمعوية اللي نقيسنا أولى إدوانيان نمدن القافلة الطبية اللي نمدان غيد أرى إقليم واشتوكن أي تباها كيوكفى إلما أسنتي أمزن أغراس أرى أي تباها غير كل من وكبار اللي دي حضرن يمون فد أد أوزن فتيرمت الفضور اللي كله فضرن ميد نتايلقي مليويسن معوان سوون له لافتوك نتغوسوين اللي أراد سكرن وكبارات أمزني لما أغرس انترقا انتشكا تزيانيت أغنقزن غا وسيف اللي لان غا ترقا انتشكا اللي غيز زران ميدني براون ومان زديقنين كندو لا شجار بوغلانين زوانين زنقيسو لا توكت انتغاوسيوين اللي غير نكرزن ميدن اكبارا دي يسكر يط الزياره يترقا انتشكا اسفاد اللي باهره امقورن المنطقه اللي غير كفر ببراون ومان تزياد تيجيران غي كان يوسي الموكبارا اللي غني لكم المقر الجماعه نوغنز يقيز او كبار السوتل كله الجماعه نوغنز دمادا سيوالان دماكسي لان سقسن مدن فتوك نتغاوسوين اللي غير لان سقطت نولا تيغاوسوين اللي غير خاصانين غوغنس الجماعه نوغنز تيجيران ميان لما طبعا تودنسن اللي غا نوغزن غا الجماعه انتنالت الجماعه الترابيه انتنالت اللي خت نسبركنا اي تنالت سيانو مسوني مكلي تيجيرا ان امسوا دي مكلي يفتاو كبار اي اللي غديكا او قنس الضريح سيدي الحاج الحبيب زور ندقيس او كبار اللي نقول يوش كان فد ادعو نقيس ايوي اللي متنين اطني الحمر بي دعو نقيس ولا ايوي اللي سلين فد دسني زي دربي تدرت اي البركه تيغرد دسن ولا الصوحاتين دسنه تيجير الميان يقيز وكبار تيجمي محضرت اللي غا قيزن وكبارات اللي غنوفان اقنس دار الطالب والطالبه تلقى يات تجمي بها رأي فولكين اللي غلانت جميع كريغات تغاوسا غنكتغاوسوين اللي النور زمياني مينس يسلفوا الماكيس وكبارات قدان ترتيبات وس ويسين اللي كان اسلحد تيجيرا نمين لسقدان ترتيبات نسن مدة كله فدداغا أوزن فأموسني منسي وريند قنغ لهنا درحت أرأس لحد نكن ديلما وكبار تيلقي سنتين إنو مقريضين تيجينا نمسو الفضورة أنواس لحد اللي كان سويسين وكبار هذا انت مواست غوغنس مجموعة مدارس الوحدة المغاربية غا دواري مشيون اللي جمعي ولانا الجماعة نوغنز القيادة انتنالت الإقليم واش تكون أي تباها نور زمنت تيقولين سنتين ونص هذا سواء البابي قنوان القرآن العظيم غي كان دولا ولا تيد النشيد تلغات وطنيت اللي كله مد اللي نحضر المقارنة اللي غا النشيد الوطني سنتين المقارنة سأزري في طنسيو دا السكر يمد اللي كله حاضرين غول مقارنة فدا تستفدن غزراي السكر دا الطنسيو ختمان وكبار انتزسي إلا وكبار ولا نينوزار اللي جايين فنانة تشكيليين اللي يوسين أرسقدان تكتي غربان سكن درشومين اللي باهرة إسس من مزدغين نسقى هذا اللي خدمن سورين تغوسوين هذا فدا زين نسفولكين غربان اللي لان المدرسة دبادس يتبعان إسنتي لما أولو مقارنة تقولي أن الرئيس الجمعية أن يمازال التيجاند الحسين أصواب أمجود اللي غيسمح باس ميدن الناس يوزنون في التضامن نون يوزنون في كل تيغوسمني اللي يتكلم تيليكيس تغوسا ولا الأسقرم الحسنة يفرخان نايت مازيرتات تيوسكارولا تسلت دورة تكوينية
غا اللغة توتليت انتمازيغت اللي أثر الأستاذ العربي سيفاو وبرز أنتتصا درانكيس تركسيس أبو العكوس غون مقرد هيا سنان غبراز انتسمغورين التكريمات كل مد اللي حاضرين الغنم قرض رئيس الجامعة انتنالت السيد الحسن أو ياسين اللي يتوكرم الغنم قرض رئيس جامعة أوكنز السيد خالد أشطر غيكان دولا السيد القائد انتنالت السيد منير المسعودي غيكان دولا الأمصة الفنان الفكاهي والكوميدي مصطفى الصغير غيكان دولا الفاعل الجمعوي السيد حسن الشاطير غيكان دولا يتوكرم قيس الفنان الفاعل الجمعوي السيد الحسين مجود أصوابه غيكان دولا أمغار انت قبيلت اللي كان السيد الحسن أسعيد العضو الجامعة السيد أيت الحسن أحمد غيكان دولا المدير المؤسسة اللي لان ميدناد التيجان السيد محمد أغرغار الرئيس الجمعية انذار طريب إيجا فاعل جمعوي السيد إبراهيم أفوعار ويا ديالين اللي متوس كانت كلمات غيد قال الاعلاميين اللي كل حضر اللي غير حضر الراديو اتبير التكريم ولا جريدة صوت الشعب هم قاروس وترن فضل تيلين مقارن زندوغي دان لك من ميد نويات إزار مداسن الله نزار ولا ما تخسن كان قلت سقاغن قلت سقيوين نيونا يوزنو نمتوكا ولا تمتوكا كل ما يتوصل في سيميك ولا جيجان كان قلت غوسفة التوسكار شكون نقيسولا السلطات المحلية الجمعيات اللي كله إدران غنم قرار شكون نقيسولا إمزداغن تمزداغين اللي دي حاضرن غنم قرار ستوكت أراون تنيغ أيوز نون تيكليت يضنين أركون بارن سيمغور أركون تلغ فودوال نون أركون سيمغور أركون تلغولا تعاون ديال العداد نتمسمونين اللي كل إسكان توكني كبار دي قدواني نتغوسوين خدمة زيتنا نغا المغرب نرجو أفد بدي غما المغربي لا خصين السلام لهنا الأمانة نيلي وافل كده على خير أيضا مربين محبة د وافل كده على خير دي كبارنا التضامن د توكت نتغوسوين وافل كده على خير إيت ما زيتنا